ياه، جامع في الجابون، غنصليو اليوم، غنصليو صلاة العيد في الجابون. ولكن قبل خاصنا واحد الحاجة. دابا نقدروا نمشيو، let's go. المهم بدلت الحوايج ودرتهم في الشكاره باش حتى الا كنت غادي في الزنقة ما يقولوش هذا مالو لابس بحال هكا وغادي، حيت هما ما عارفين شنو كاين، ما عارفين لا عيد لا والو. donc من الاحسن باش نتجنبوا اي حاجة درت الحوايج في الشكاره وتنوصل ونبدل. المهم انا وصلت للبلاصه اللي فيها الجامع، ولكن بحال تلفت شي شويه، ما عرفتش منين نمشي ومنين غندور. غنشوف في Google Maps ونقلب بلاصة exacte فين كاين. كيبان لي واحد القبة تما، يكون هو. اش من عمارة غتكون فيها قبه بحال هذيك هنايا في الجابون؟ ياه، جامع في الجابون، غنصليو. ندخلو الجامع، بسم الله. شي زوين تبارك الله. شي هذا صالون تركي وقيله، ما عرفتش الصالون التركي كي داير، ولكن غالبا غيكون هو. المهم دابا طلعنا الفوق، الفوق هو فين كاين الجامع. شحال هادي ما شفت هذا المنظر ديال السبرديلات مجموعين هنا، mais هذه حاجة زوينه. انا نصور لكم الجامع. مهم جامع على حق وطريقه. ما عرفتش من architecture بالضبط هذه، ولكن ما بانتش لي كاع مغربية وماشي جزائريه، ماشي تونسيه، ماشي مصريه، غالبا غتكون تركيه حيت توركا كثار هنايا. للاسف كنت باغي نصلي صلاة العيد ولكن جيت معطل، حيت ما فهمتش كيفاش. قال لي البارح صلاو جوج صلوات واليوم صلاو وحده، وانا كنت شفت واحد الورقة فيها ثلاثة الصلوات، وحده مع 7، 8 و9 ولا ما عرفتش حاجة 10. mais جينا دابا ولقيناهم صافي صلاو داكشي كامل ومشاو للاسف.